الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رب العالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة تكون لنا نورا من كل ظلمة. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر أصل عظيم من أصول الإسلام، ولا شك أن صلاح العباد في معاشهم ومعادهم متوقف على طاعة الله وطاعة رسوله، وتمام الطاعة متوقف على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما يقول الله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. إخواني في الله، إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب علينا بحسب الطاقة والقدرة، كما جاء في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فمن لم يستطع فبلسانه، فمن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. أيها المستمعون، إن الداعين إلى الخير والآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر هم من خير الناس وأفضلهم، كما جاء في الحديث أن رجلا سأل فقال: يا رسول الله، أي الناس خير؟ أي الناس خير؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أقرأهم وأتقاهم، وآمرهم بالمعروف وأنهاهم عن المنكر، وأوصلهم للرحم. وقال عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام: ما من قوم يعمل فيهم بالمعاصي ثم يقدرون على أن يغيروا ثم لا يغيروا إلا يوشك أن يعمهم الله منه بإيقاف. وقال صلى الله عليه وسلم في رواية: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. عباد الله، وقد توعد الله سبحانه وتعالى من ترك العمل بالعلم بعقوبة شديدة. فعن أسامة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقطابه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه، فيجمع أهل النار عليه فيقولون: أي فلان ما شانك؟ أي فلان ما شانك؟ أليس كنت تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ قال: كنت آمركم ولا آتيه، كنت آمركم ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. قال الله عز وجل: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم.